مساء الخير. اهلا اهلا، تعالي حبيبتي، تعالي تعالي على مهلك، تعالي اتفضلي ادخلي اتفضلي يا عروسه. ده النسكافيه خير يا جماعه، كل ده خير. بس اللي احنا اتفقنا انك تلبسيه. انت مش قلتي لي البس ملون؟ ما هو ملون اهو. سلمي على بدران بيه وحازم. اهلا وسهلا. عيش لو اخذه بقى. اهلا اهلا اهلا، اتفضلي اتفضلي. سلامه رجلك يا بنتي. شفت، كنت بلعب في التقسيمه فتحت سبرنت، قامت بنت على هوت قصاني. وانت يا حازم غاوي كوره زي سلمى كده؟ في الحقيقه عمي مش قوي بصراحه. على فكره الراجل اللي الكوره ما بتجيش في دمه يبقى ما عندوش نخوه. طب مش نغير بقى موضوع الكوره ده؟ هو في احلى من الكوره واللعبه الحلوه؟ قولي بقى بتشجع مين في السلساو؟ السلساو هي السلساو نفسه. الحقيقه انا مش متابع فرق الاقاليم. يا نهار اسود، مش عارف السلساو منتخب البرازيل؟ ده انت جاهل جاهل يعني. الحقي بنتك هتطفش الراجل ده، ان ما كانش طفش اساسا. طب انا بقى هقوم اجيب لكم التورته اللي انا عملتها بايدي علشان. ايوه قومي معايا. يلا قومي يا حبيبتي، قومي قومي قومي، يلا على مهلك على مهلك. عايز تجوزني لعيبة كورة؟ ودي بقى لما حد اعملها فرح اعمله فين؟ في السلة المغطاة؟ يا ابني انت فاهم الجواز غلط، انت محتاج زوجة تقف جنبك كتف في كتف. دي مالهاش غير في الكتف القانوني، ودي بقى لما اعرفها باصحابي اقول لهم ايه؟ المدام ليبرو تقدر تقول لي واحدة زي دي هتجيب لطافة ورومانسية منين؟ انا حازم بدران حلم اي بنت مراهقة هيحصل فيه كده. ايه حازم بدران؟ حازم بدران يا سلام يا اخويا، انت فاهم يا ريت انت الوحيد اللي مقطع السمكة وديلها. ياه شوف بدران بقى، انا بدران شخصيا لما كانت عيني تيجي في عين واحده كانت تقع في دباديبي على طول. ومع ذلك لما جيت اتجوز اتجوزت امك. قصدك مامي وحشه؟ جدا. قصدي انا حزين جدا على فراقها. ياما وقفت جنبي وقفت راجل. ايوه بابا، ماما وقفت جنبك وقفت راجل، انما انا في ظروفي دي هتجوز الراجل نفسه. حازم يا ابني انا هجيب لك من الاخر، المصنع ممكن يتقفل في اي لحظه يا حازم، وعشان ننفذ عقد فرونيكا محتاجين فلوس من العبيط. الحل الوحيد قدامنا اننا ناخد قرض من البنك اللي ماسكه ابو سلمى. ده الحكايه كده عشان الشغل عسيد على مستقبلي. لا يا بابا، ده جواز، ده جواز يا بابا. انا قلت لك اتجوز دلوقتي، شايف المأذون على جنبي؟ احنا مش اتفقنا معاهم على فتره تعارف؟ خلاص مساله في ايدك انت، طول في فترة التعارف دي على قد ما تقدر لغاية احنا بنخلص المصلحة ونخلع. مش هتقدر تغمض عينيك.